لو ما تعرفش حصل إيه في ألمانيا النهارده، فتعالَ أقول لك أهم 3 أخبار حصلوا النهارده في ألمانيا 12 أغسطس. ألمانيا النهارده قررت تقفل ثغرة غريبة جدًا في قانون الكحول والنبيذ والبيرة. لو أنت مش عارف القانون الألماني الحالي بيسمح لواحد عنده 14 أو 15 سنة إنه يشرب بيرة أو نبيذ في مكان عام، بس بشرط يكون ولي الأمر معاه، اللي هو الأب أو الأم. زي ما سمعت كده 14 سنة. وده أصلًا واحد من الحاجات الغريبة جدًا، اللي لمّا تقولها لأي حد عربي غالبًا هيفتكرك بتألِّف أو بتشتغله، لإن المتعارف إن قانون الكحول بدايةً من 18 سنة. الحكومة الألمانية دلوقتي عايزة تلغي الاستثناء ده، بحيث يبقى السن الأدنى الحقيقي لشرب البيرة والنبيذ هو 16 سنة، حتى لو الأب والأم موجودين مع الطفل ده. السبب هنا يا مولانا إن الحكومة شايفة إن وجود ولي الأمر مش معناه إن الكحول بقى آمن على طفل عنده 14 سنة، وإن القاعدة القديمة أصلًا بقت مش منطقية من ناحية حماية الأطفال، ده من وجهة نظر الحكومة. مهم جدًا نعرف إن ده لسه مشروع قانون وافقت عليه الحكومة مش قانون دخل التنفيذ، يعني لسه محتاج يكمل باقي الإجراءات التشريعية في البوندستاغ. الخبر التاني وهو خاص بالأطفال برضه، ألمانيا عايزة تبدأ تعمل لك معاش وأنت لسه بتتعلم جدول الضرب. إيه الحكاية دي؟ الحكومة النهارده وافقت على مشروع اسمه Frühstart-Rente. الفكرة إن الدولة تدفع 10€ كل شهر في حساب استثماري للتقاعد للأطفال من سن 6 لحد 18 سنة، يعني الطفل يبتدي يجمّع لمعاشه وهو عنده 6 سنين، قبل حتى ما يعرف يعني إيه Rentenversicherung. المشروع ده هيبدأ مع الأطفال المؤهلين من مواليد 2020، وإن الخطة إن التطبيق يبدأ في 2027 مع احتساب الاستحقاق بأثر رجعي من يناير 2026 من السنة اللي إحنا فيها. والفكرة بقى مش إنك هتاخد ال10€ وتحطهم مثلًا في حصالة، الفلوس دي المفروض تروح لحساب استثماري طويل المدى وتفضل موجودة لحد سن التقاعد اللي هو 67 سنة السن الحالي. والحكومة كمان بتقول إن الهدف إن الأطفال يدخلوا عالم الادخار والاستثمار من بدري، وفي نفس الوقت يبقى عندهم بداية صغيرة لمعاشهم المستقبلي. الحكومة وافقت على المشروع لكنه لسه مش قانون تم تنفيذه أو تشريعه. أما الخبر التالت معانا فالنهارده ألمانيا حرفيًا دخلت ضلمة شوية. ألمانيا شهدت كسوف جزئي للشمس، وفي مناطق كتير القمر غطى نسبة كبيرة جدًا من قرص الشمس. بعض الأماكن وصلت لنسبة حوالي 90%. المدينة اللي أنا فيها للأسف ما حصلش فيها الكسوف ده، ولكن حصل في برلين والناس اتجمعت عند البلانيتاريوم علشان يشوفوا الكسوف اللي حصل، وفعلًا ده ما حصلش من 27 سنة. ولكن لسه عندك النهارده إن شاء الله كمان شوية من بعد الساعة 12 هيبدأ حفلة في السما برضه عن الشُهُب اللي هي الباراشويات، ديّة هتبدأ برضه كمان شوية. دي كانت أهم أخبار ألمانيا النهارده وأهم حاجة حصلت في ألمانيا. اكتب لي تحت في الكومنتات مهتم بالموضوع ده وأكمّل والّا لأ؟